يا الله، ظليت وحدي انا، كل الطلاب طلعت بس انا ظليت وحدي. بس اريد ادعي من الامام حسين عليه السلام اللي ينجحني. يلا والله بس. استاذ، بس عندي سؤال واحد بس، تجي مجال شوي، بس سؤال واحد انت اللي تساعدني فيه. ما عندي اخر واحد، ما فهم من عندي شيء، بدي اقرا حتى ما فقط أهم معاجز نبي الله عيسى بن مريم عليه السلام. يعني عدد عبالي انا كله اذا اقول ولا اتذكر. عندي بعض منها. بعض ان شاء الله، بس استاذ 10 دقائق. 10 دقائق. شكرا. أنا ما خلصت؟ استاذ، بس دقيقة بعد، بس دقيقة، بس دقيقة صار بس رجعت لي تسوي قائمة اليوم اعداد الاسماء، بس دقيقة. دقيقة. ان شاء الله. متأكد من جوابك؟ ان شاء الله، انا اخذت ساعتين ان شاء الله، بس ما معي استاذ. الله، طلعت من الصف وخلصت الامتحان مالتي، بس اريد اطلب من الله واهل البيت اللي انجح من المدرسه، واللي خاص الامام حسين عليه السلام. اطلب من عندك يا سيدي يا مولاي النجاح النجاح. واريد اطلب نذر من الامام حسين عليه السلام اللي افتح لي موكب والبي الطلب او اخدم الامام حسين عليه السلام في سبيل يكون انجح واكون بخدمه الامام حسين عليه السلام. بس انا طلبت النذر وما عندي فلوس، وشلون ادبر انا فلوس؟ ما عندي، بس خلنا افكر شلون شلون شلون. ان شاء الله الامام حسين ما يقصر. خلنا اروح للمواكب. يا الله، بس اجهز روحي واطلع على المواكب اللي تساعدونا على نصب الموكب خدمة ابا عبد الله حسين. يا الله. السلام عليكم، ماجورين ان شاء الله. امان. مشكور حبيبي، ماجورين. شباب، انا عندي مراد طلبت من الامام حسين عليه السلام. انا طالب النجاح، احقق النجاح مالتي. ما عندي امكانيه اللي اقدر اشتري كعك او بعض الشغلات شاي، يعني بعض الشغلات. هذا والله ربي يحفظك، الله يخليك. ما هو طالب النجاح. سيدنا. اشكرك عمري. خدمة. ربي يحفظك شباب. هلا سيدي، هلا سيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا. اريدكم تندعوا لي. شنو؟ انا طلبت النجاح من الامام حسين عليه السلام، وجهزت لي موكب بسيط من المواكب، فاريدكم تدعوا لي بالنجاح. ان شاء الله هذا بالنجاح الدائم. اشكرك حبيبي، رحم الله والديك، ما قصرتوا. اشرب الشاي مالتك. حبيبي تعال تفضل، عندنا كعك هنا، شاي هنا. مشكور حبيبي، هذا عندك الشاي هنا. الو. السلام عليكم حيدر حبيبي، شلونك؟ وعليكم السلام حبيبي. شلون صحتك؟ شلون امورك؟ شنو بشرني حبيبي؟ ان شاء الله انت ناجح. صديق؟ اي والله. شلون عرفت؟ بعد يم الشهادة مالتك. وش ما حطاني خبر؟ بعد ما شفناك ورحنا مستعجلين. حبيبي مشكور مشكور، ما قصرت حبيبي. طبعا انا طلبت من الامام حسين عليه السلام اللي ينجحنا هذا السنة. يا الله. اي انا اشكرك حبيبي، انا شوي شوي جايك، ما اطول عليك انا. الحمد لله بشرتني احلى بشارة. يلا حبيبي مشكور. خدمتك انا. ربي يحفظك، مع السلامة. مع السلامة حبيبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا غريب الغرباء، شكرا لك يا الهي، شكرا لك يا سيدي يا ابا عبد الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا اخي نبي وسر عجب شكرا.